صدقوني، لما تقعدون بالبيت كذي بروحكم وتنامون وتقومون وتعيشون بروحكم، تاكلون بروحكم، تلبسون بروحكم. يعني معقولة على كل هالعمل الدرامي ما شاء الله والنشاط هم تحسين بفراغ وقاعدة بوحده؟ لان بالليل انام بروحي. اقول لك الصدق، لاني حاسه بنفس احساسك، لان ما عندك شقيقه بنت. اي، هذا هو، انا انا ما عندي اخت بنت، بس ولا اقول لك اياها. بس لا، صار أنا عندي وايد. أخو. الحين صار عندي راشد الرندي، صار عندي ابراهيم، صار عندي كل اللي الحين موجودين بالاستديو. صار عندي وايد اخوان، لا غصبا عليهم بعد، يعني عادي عادي اروح حتى لو ما يحبني، السلام عليكم، هلا مثلا منفس، ترى انت اخوي. يقول لي ليش؟ بلا بلا اخوي، احنا كويتيين، وبعدين اذا مو كويتيين احنا خليجيين، واذا مو خليجيين احنا كلنا من الوطن، بعدين ترى احنا مسلمين، واذا مو مسلمين احنا بشر ومو على كيفك. يعني اروح وارد، احنا اخوان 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 بس. هذا الحلو ان انت فعلا رسالتك الحلوة ان طلع الشعور اللي داخلك. ولا ليش شعور الكره عندنا موجود على وجوهنا وشعور الحب لا يمكن ان احنا تصدقين.